الإحراج اللي ممكن يوقع فيه أي مستخدم فيسبوكي لما يلاقي منشورات لصفحات هو مش عامل لايك إلها، يعني صفحات يمكن ومش ولا بد، حتى صفحات ممكن مش مهتم فيها، وتخيل يكون جنبك شخص كمان مش ولا بد. ممكن أنا وإنت وكلنا نكون في نفس الموقف، وكمان هي مش غلطتنا. المشكلة إنه إحنا صرنا باستمرار نشوف منشورات لصفحات أول مرة نشوفها ونسمع فيها، ومتأكدين إنه إحنا ما عملنا إلها لايك. المهم اللي بدنا نعرفه اليوم شو سبب هذه المشكلة وكيف ممكن نتفاداها قدر الإمكان. في أكثر من سبب للمشكلة، منها متعلق بالتطبيقات اللي أنت بتنزلها وبتشترك فيها على الفيسبوك زي المزرعة السعيدة، حكم وخواطر وغيرها، وكمان بالروابط اللي أنت بتزورها وأنت فاتح حسابك الفيسبوكي. أول شيء إذا كنت بتعتقد إنه الباسورد هو الطريقة الوحيدة اللي من خلالها بتحمي حسابك على الفيسبوك من التجسس عليه، فأنت غلطان، لأنه الباسورد هو الطريقة اللي أنت من خلالها بتتحكم في حسابك. في باسورد تاني لحسابك هو اللي عنده كل المصايب، إشي اسمه الأكسس توكن، اسم جديد مش كلنا بنعرفه يمكن، لكن هو فعليا الأهم. الاكسس توكن هو كود معين ممكن تحصل عليه من خلال تطبيقات الفيسبوك. الان كثير منا بفوت على موقع حتى يحصل على خدمه معينه، بيطلب منك تسجيل بواسطه الفيسبوك، لكن في كمان بيطلب منك تشارك في تطبيق بياخذ منك تصريح وسلطات للدخول على حسابك، واحنا مباشره بنحكي فيش مشاكل، بنختار التالي موافق تم. في هاي اللحظة أغلب التطبيق بتكون أخذت منك سلطة كاملة حتى تقرأ ملفك وحسابك وتقدر تنشر من خلاله، وكمان تشوف الصفحات اللي أنت معجب فيها، وكمان المصيبة الأكبر إنها تقرأ رسائلك. أيوة، الرسائل اللي بينك وبين أصحابك، وكمان تخيل إنها بتقدر ترد على أصحابك وتدردش معهم من غير ما أنت تكون عارف، يعني كتر الله خيرهم مشغل سكرتير عندك. المهم بتلاحظ مرات بعض الأصدقاء حساباتهم بتنشر مثلا حكم وخواطر، منشورات بشكل تلقائي حول أمور معينة، بيكون هو مشترك في تطبيق معطيه صلاحية انه ينشر عنه بشكل تلقائي. طالما هذا التطبيق قادر انه ينشر عنك، فاكيد قادر انه يعمل لايك لصفحة معينة انت ما بتعرف فيها، وقادر انه يعمل تعليق عند صديق إلك، وقادر يعمل اي اشي في حسابك، لانه نفس المبدأ. بس ليش؟ لانه انت اعطيته صلاحية يعرف الاكسس توكن اللي حكينا عنه في الاول. طبعا في هاكرز وناس مستفيدة بتعمل تطبيق بشكل جذاب وحلو، تبدأ تنشره بشكل واسع على الفيسبوك، بيكون الهدف من القصة انه يجيب اكبر عدد من الناس يشتركوا فيه، وبعد هيك بتحكم في حساباتهم، بصير يبيع اللايكات تاعتهم، وانت بتلاقي حالك عامل لايك لصفحة ما بتعرف فيها. ما حدش ضربك على ايدك، انت بكامل قواك عملت تصريح وتخويل لهذا التطبيق يقرأ ويرسل ويعمل لايك. المشكلة فينا انه احنا ما بنقرأ الاتفاقية ولا بنود التصريح اللي بيطلبها التطبيق، فقط بهمنا نشترك فيه وبنبدأ نلعب مزرعة سعيدة ولا ابصر شو. إذا صار معك هالإشي ولقيت إنه في أشياء بتصير في حسابك بدون علمك، روح على إعدادات الحساب على الفيسبوك، وروح من القائمة الجانبية على التطبيقات، راح تلاقي على الأغلب تطبيقات كثير أنت مشترك فيها، يمكن من زمان ويمكن مش متذكر متى اشتركت فيها. ولو وقفت على أي تطبيق وعملت تحرير أو تعديل، راح تشوف المصايب اللي أنت موافق عليها، كيف يقرأ ملفك الشخصي وكيف يعمل وكيف ينشر على صفحتك. الآن والمهم اطلع على القائمة، التطبيق اللي بتشوفه مش مهم إلك وشاكك فيه اعمل ديليت بالضغط على الإكس الصغير، وهيك أنت بتمنع عنه الصلاحية وبتسحب منه التصريح. في كمان طريقة انه مرات بتيجي تزور موقع وانت فاتح على حسابك على الفيسبوك، وبطلب منك انك تضغط على كتير ازرار لايك قبل ما تشاهد فيديو او صورة مثلا. بالواقع انت ما بتعمل لايك لهذا الفيديو، انت بتكون وقعت ضحية لحدا من المتحايلين اللي خلاك تعجب بعدد من الصفحات. لما ضغطت على زر شكله بيشبه زر اللايك، لكن وظيفته تخليك تعجب بصفحات تانية مش موضح لا شكلها ولا مفهومها ولا هدفها ولا كمان اسمها. خلاصة الكلام والحلول السريعة، بدك تزيل التطبيقات المزورة او الغير موثوق فيها واللي حكينا عنها، كمان بدك تغير كلمة السر كل شهرين اقل اشي، ولازم تقرأ الصلاحيات اللي بطلبها الموقع او التطبيق قبل ما تضغط موافق. واخر شيء ما تزوروا مواقع بتشعر انها غريبة او وهمية او ما بتستخدم بروتوكول الامان اللي هو HTTPS، بيكون في اول عنوان الموقع فوق، والافضل يكون في قفل جنب الموقع، هيك انت بتكون في امان وبتتصفح وانت في السليم. اذا عجبتكم هاي الحلقة ولقيتوا فيها معلومات جديدة وساعدتكم في حل بعض المشاكل على الفيسبوك، اعملوا لايك، شير، سبسكرايب.